السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ كما كتشوفوا بناتي، اليوم احنا في مرجان، جينا كندوروا هاد الجهة ديال الثلاجات ديال الفريكوات. بصراحة البنات دايرين اثمنه زوينة ودايرين فيهم تخفيض، ناقصين فيهم الثمن، وكاينه الماركة، كاينه الجودة. بديت لكم البنات بهادو صغار، كاين البنات في الابيض وكاين في ال gris. هذا هو الثمن ديالو، لان الثمن ديال الابيض كيكون ناقص شوية على ال gris، اللون ديال ال gris كيكون دائما شوية زايد. هذا هو الثمن ديالو، راه ناقصين فيه تقريبا شي 100 درهم. وكاين البنات هذا كبير، هذا هو الثمن ديالو، لان اللي خاصو شي فريكو العيد هذا يجي يديه ضروري، خاصو يكون في الدار. بصراحة راه تينفع. هاد السمية راه زوينة، هاد الماركة. وهذا البنات في ال gris، والاغلبيه كيولاو كيديو ال gris. هذا البنات راه كبير، راه يهز جوج حواله، واخا يبان لكم هكا صغير. دائما البنات ما كيقرب العيد راه كيديروا فيهم التخفيض. وكاينه البنات هاد الماركة، اللي اول مرة غنشوفها. واخا الثمن ديالو شوية زايد، ولكن البنات راه زوين، راه ماركة مزيانه. كاين هذا صغيور وزوين حتى هو، اللي ما عندوش، اللي عنده الضيق ياخذ بصراحة وحيد صغير. هذا راه يهز حولي. وكاين البنات التخفيض في هاد الشويات ديال الضو. كاينه هاد الماركة، هذا هو الثمن ديالها. وكاينه هادي، لان ضروري البنات شوية ديال الضو تكون في الدار، ماشي ديما كتكون لقانه باش تشعلوا المجمر. وهادي البنات راه دايرين فيها التخفيض. وكاينه البنات هادي كيعطيوك معاها شوية وقطبان كادو، هذا هو الثمن ديالها. وشوية وقطبان كادو، هادي خداو منها الناس بزاف. وكاينه هاد الماركة، بصراحة كاين فين تختاروا. هذا هو الثمن ديالها. وكاينه هادي، كل واحد كيمشي على قد الجهد ديالو. دزت لكم من هاد الجهة ديال الماس المقاد، المهم داكشي اللي كيتحتاج للعيد كاين. الا جيتوا للمرجان بصراحة اي حاجة بانت لكم غتاخذوها، اللي ناسيين عليها غتبان لكم. حتى من القنبه البنات ديال الحولي كاينه، حتى باش تعلقوا الحولي كاين. بالنسبة للماس كل واحد والثمن ديالو. انا تنوريكم الاثمنه، حتى اللي باقي ما خداش يجي المرجان ويتقدى كاع اللي خاصو. هاد الماركة البنات راه كتكون ماضيه معروفة حادة. وهنا الشوايات، اشكال وانواع، الكبيرة الصغيرة المتوسطة المدوره، وكل حاجة والثمن ديالها. هانتوما البنات هادي 39.95 راه كبيرة. وهنا البنات القطبان، بصراحة هادو زوينين تيبقاو ما كيخسروش. انا راه عندي ما شحال من عام ودايرين فيهم 3 د الماس cadeau، 12 القطيب و3 ديال الماس. 49.95 درهم، 12 القطيب و3 د الماس. كاينه هاد الشوايه البنات متوسطه. بصراحة الواحد يشري حاجة مزيانه وتبقى ليه. حتى هي البنات ب45.95 درهم. كاين البنات هاد القرادات، كاينه الطويلة كاينه المربعه، وكيعطيوك معاها اما موس اما هذيك ديال تقشير البطاطا. وهادو هما البنات هما الشوايات، راه كل حاجة والثمن ديالها. هادي راه كبيرة البنات و inox، ملي كتهزيها كتحسي بها ثقيلة، كيكون inox vrai. هنا معلقين الشوايات اشكال وانواع. وهنا البنات القطبان كما قلت لكم البنات، هاد الماركة راها مزيانه كتصبر. هادو البنات لا ما ننصحكمش بهم، لان كيتحيد لهم ديك القبضة ديالهم كتنصل، فايته واخداها وما صدقوش ليا وحيدتهم. وكاينه البنات هاد المجموعة ديال المواس، وفيها هادي باش كتمضي، وفيها هاديك باش تعلقي الحولي. ها هي 129 درهم، 3 ديال المواس وباش تمضي الحولي وباش تعلقيه. هذه مقده البنات راه ثقيلة ما قدرتش نهزها، ولكن ما عرفتش الثمن ديالها. وهنا هادو البنات ديال العود تيتحتاجوا بصراحة، بغيتي ديري قطيبه تاع في الكوكوط اولا في ديك القلايه الهوائية ولا في الفران كيتحتاجوا. هنا البنات هاد الكراده زوينة حتى هي راه ثقيلة وزوينه ديال العود، هذا هو الثمن ديالها. وكاين هاد الماركة، كاين القريعات ديروا فيهم العطريات، ديروا فيهم الملحة. بصراحة كيتحتاجوا، والمغاربة معروفين في العواشر ضروري يدخلوا شي حاجة جديدة للدار، ضروري يبدلوا. وكاين البنات هاد الماركة الكوكوط inox، هذا هو الثمن ديالها، ناقصين فيها شوية الثمن. راه ثقيلة البنات وزوينه، اللي ما عندوش كوكوط يجي يديها. وكاين البنات هاد الجهة فيها طبيصلات، ضروري ناخذ طبيصلات جداد. هذا البنات نديرو فيه قطيبات. هاد الماركة راه فيها الالوان، هذا هو الثمن ديالو، راه كبير، ما بانش في التصوير كبير، راه كبير. هذا هو الالوان ديالهم، كاين داك ال orange، كاين هاد الاصفر، وكاين هاد الخضر. راه فيهم القياسات، فيهم الكبار الصغار. وما نساوش البنات كويسات ديال الموناضه اولا العصير. هاد الكويسات البنات راهم زوينين، شوفوا على شكيل فيهم. هذا هو الثمن ديالهم، 6 الكيسان ب49.95 درهم. والبنات هاد البواطات بصراحة زوينين ديال البلاستيك بالغليقه ديالهم، فيهم اللوينات، تحتاجوا بصراحة لاي حاجة، تقدروا ديروا فيهم الخبز، تغطيو عليه، ديروا فيه بصراحة اي حاجة. انا بان ليا الخبز يتغطى ويدار فيه، ولا dessert ولا اللي كاين، المهم شي حاجة تبقى مغطيه. جايبين البنات مدخلين بصراحة الجديد. وهنا هاد الجهة البنات السطيلات بصراحة زوينين وكبار، هذا هو الثمن ديالو. فيه اللوينات، كاين اللي فيه الخضر، فيه الاصفر. وكاين البنات هاد الماركة راه زوينة، البلاستيك ديالها قاصح وكيتسد، كدوريه واحد هادي كيتسد. هذا هو الثمن ديالو. انا عاد خديت واحد ولكن ندمت علاش خديته، ما سحابليش غنمشي للمرجان، كون خديته من مرجان. وكاين البنات هاد السطيل ودايره لك cadeau معاه بانيو، هذا هو الثمن ديالو، سطل وبانيو ب24.95 درهم. هذا هو السطل البنات، فيه الالوان، فيه هاد الشويبي، فيه ال gris، فيه هاد اللون. وكتاخدي البانيو اللي بغيتي، اللون ديال البانيو اللي بغيتي. هادو هما الباطات. وكاين البنات التخفيض في هاد البانيوات، ضروري ندخلو بانيو جديد. 3 ديال البانيوات، كاين الكبير، كاين المتوسط، وكاين الصغير. حتى هما البنات كتخطري اللوينات اللي بغيتي، توصلوا فيها كالدوارات، ديروا تغسلوا فيه الراس. هذا هو الثمن ديالو، بصراحة ثمن زوين، 17 درهم فاصلة 95. راه كانت 29 درهم فاصلة 90، راه نقصوا فيه. 3 ديال البانيوات راه بصراحة زوينة، وكياخذوا منهم الناس. وكاينين البنات ثاني هاد البانيوات، هادو البنات راهم 3 البانيوات، الكبير المتوسط والصغير ب24 درهم. كاين البنات هادو 5 ديال البياسات، الكبير اللي تابعوا. شوفوا الالوان اللي فيهم، 5 ديال البانيوات. تكردوا في داك الصغيور هكا شلاضه تحتاجوا، الكبير تنقيو فيه الخضرة، تنقيو في واحد الحوت، تفرقوا فيهم الالوان. 15 درهم فاصلة 95، بصراحة راه زوين، والوينات فيهم البنات كيحمقوا. هذا هو الثمن ديالهم، 5 ديال البانيوات، كل واحد والقياس ديالو. وكاينين هادو كديروا فيهم هكا الخبز ولا الحلوى، الكيكه. انا راه عندي تندير فيه بصراحة الخبز، بغيت نحل لكم ولكن سادينهم. دايرة لك cadeau وسطو هذه شبيكه ولا صفايه ولا ما عرفت شنو دايرة لداخل cadeau. وكاين البنات هاد الشوايات زوينين بصراحة، اللي ما واخد الشوايه يجي يديها، والثمن زوين. كتشوي هكا وانت هي جالسة واقفة، ماشي معذبة محنيه، بالروايد ديالها كتجريها عندك، ودايره لتحت فين تحطي الطبيصيل تهزي وتحطي. كاين هاد اللون الكحل وكاين هاد الاحمر. ها نتوما البنات هذا هو الشكل ديالها، بصراحة انا عجبتني. كانوا جابوهم عام الاول حتى في بيم، ما عرفت هاد العام واش يجيبوهم ولا ما يجيبوهمش. هذا هو الثمن ديالهم البنات، راه ناقصين فيهم. الكحله زوينة وتا الحمراء البنات زوينة، تا هما البنات كياخذوا منهم الناس. صافي ملي كتسالي بها، كيتسالى العيد كتسالي بها، راه كطويها وكتمسحي هاد المجيمر ديالها، وراه كتخبيها حتى كتبغيها تاني وكتجبديها تحت الجهة، ديها معاك كلشي خريجة الغابة فيما مشيتي تديها معاك. هذا هو الثمن ديالهم، 22 درهم 22.99، 299 درهم. صراحة راه الثمن زوين، 299 درهم. وهنا البنات حتى القنبات جابوهم، ما نساوناش من القنبات العيد. هاد المنشر البنات راه ثقيل وزوين، 28 درهم فاصلة 99. انا جايبه البنات هاد الشنقور، بصراحة هاد الشنقور ما كيصلحش، كانت واخده واحد السيدة وتنصر ليها من يديها. وهادو كيتعلقي فيهم هكا الحولي، دايرين لهم 15 درهم فاصلة 90. كاين هاد المنشار اللي كيقطع الحولي بصراحة راسو في الدار، يدي الدوزان ديالو ويحطو. كاين هاد المضايه ساعة كيتهرسوا البنات، هادو ما ننصحكمش بيهم، ودايرين 11 درهم فاصلة 90. المهم الحاجة اللي كتصدق وباينه زوينة راه باينة، واللي ما بايناش راه ما بايناش. والقنبه بصراحة دايرينها في الالوان. قنينبات، ودايرين البنات حتى الفاخر، ما ناسيناش من الفاخر. بالنسبة للفاخر البنات على حساب الكيلو، كل خنيشه وشحال فيها من كيلو. ودايرين ال tuyau، Tuyau باش تسيقوا السطح. المهم ملي كتجي المرجانه البنات، الحاجة اللي انتي ناسياها كتفكريها. كاينه هاد الماركة ديال ال tuyau. ولا عجبكم البنات الفيديو ما تنساونيش من واحد ال like، وتخليوا لي التعاليق ديالكم وتشجعوني. وكاين البنات هاد البانيوات الكبار زوينين وغارقين، تقدروا تصبنوا فيهم هادو كاع. هذا هو الثمن ديالهم، 25.95 درهم في الكري. وكيهزوا منهم البنات الناس. هذا الصغير ديالو 19.95 درهم، هذاك الكبير وهذا الصغير. وكاين هذا ب14.95 درهم. وكاين البنات هاد الطاسات بصراحة ما عرفتهمش ليا شي ليقوا، لان ديك الجهة من اللي دايرة اللي فيها الروايض، وهاد الجهة اللي من هنا ما فيهاش الروايض، ما عرفتش اش دايرة ليهم الروايض. المهم انا ما عرفتش لياش كيليقوا، والناس كيهزوا منهم لان البلاستيك ديالهم زوين، ديروا فيهم هكا الطحين ولا الحلوى ولا ما تحتاجوا لاي حاجة. هذا هو الثمن ديالهم، راه كانوا بثمن وداروا فيهم التخفيض. وكاينين هاد الشوايات، هادو راه كانوا قدامين، هاد المجامر. كاين البنات هاد ال service الكاسرونات راه 5 ديال طيفال، 5 الكاسرونات فيهم هاد اللون الموف وفيهم ال gris، هادو راه ديما كيجيبوهم. 219 درهم، 219 درهم 5 الكاسرونات. وكاين البنات الجفايف، هنا البنات جوج ديال الجفايف ومعاهم داك الصغير ديال تمسحي به ال potager ب19 درهم. زوين هاد الماركة البنات، راه زوينة. هاد الجفاف كيشرب صراحة الماء، كيمسح الارض. وهاد الجهة البنات دايرين فيها هاد القريعات زوينين بصراحة، تحتاجوا لاي حاجة. هادو تقدروا ديروا فيهم العصير. هاد الجهة البنات كاملة ديال القراعي، هادو عندهم الغليقه ديالهم ديال العود. وهادو البنات تقدروا ديروا فيهم تنقول انا ديروا فيهم هكا قهوة سنيده. انا البنات هاد الطويبلات كيحمقوا زوينين هكا، الا كانت شي جليسه. كاين هادو 3، وحده في قلب وحده، هذا هو الثمن ديالهم. كاين فيهم الابيض، كاينين هادو البنات بالدجاج، هادو اللي في البيض هذا هو الثمن ديالهم. هادو اللي من هنا كاينين بالدجاج، هذا هو الثمن ديالهم. هادو مربعين. وهاد التليليجه ديال الماء ضروري تكون في الدار في الصيف. انا راه عندي البنات كنجبدها ملي كيسخن الحال، كنغسلها كنعمرها وتنحطها. فيهم القياسات كل واحد والثمن ديالو. هادو البنات صغيورين زوينين تخرجوهم معاكم هكا لكنتو غادا للبحر. انا عندي كبيرة. وكاينين هادو ديال الماكلة، بصراحة راه كل عام كيجيبوهم. وني خارجه تخرجيها معاك، اولا غادا تجيبي الحوت، تشري الحوت تديها معاك. هادي البنات اللي عجبتني صغيرة كتهز 2 يطرو، تكوني غادا هكا للبحر ولا لشي خريجة ولا الغابة ديري فيها المياه ديالك.